نمر الآن إلى آخر نقطة، وهي النقطة رقم 6 أو النتيجة. إذا تابع معي أيها الطالب أن الحمض الأميني ألانين عندما يكون له سلوك متعادل كهربائيا فهو يحمل شحنتين موجبة وسالبة بعدد متساوي، بمعنى أن محصلة الشحن لديه تكون ماذا؟ معدومة. لذلك ستكون سرعته الابتدائية أو سرعة حركة الحمض الأميني ألانين معدومة مساوية إلى الصفر. لذلك سيبقى الحمض الأميني ألانين دون حركة ودون هجرة، وهذا ما سجلناه في النتيجة المحصل عليها بواسطة تقنية الهجرة الكهربائية في التطبيق، حيث في pH وسط يساوي 6 لاحظنا بأن الحمض الأميني ألانين بقي في منتصف الوسط أو منتصف ورقة الترشيح دون حركة، أي أنه لم يتحرك لا نحو اتجاه القطب الموجب ولا نحو اتجاه القطب السالب، مما يعني أن سرعة حركة الحمض الأميني ألانين معدومة مساوية للصفر، مما يعني أن الحمض الأميني ألانين محصلة شحنه معدومة، أي أنه يحمل شحنتين موجبة وسالبة بعدد متساوي، مما يعني أن الحمض الأميني ألانين له سلوك متعادل كهربائيا في وسط معتدل. الآن نمر إلى الحالة الثانية، حيث أن الحمض الأميني ألانين سلك سلوك قاعدي في وسط حمضي. إذن أصبح الحمض الأميني ألانين يحمل شحنة موجبة، لذلك نقول بأن الحمض الأميني يحمل شحنة موجبة بسبب تشرد مجموعة الأمين H2N، فسيتحرك الحمض الأميني ألانين وسيقوم بالهجرة بسرعة معينة نحو القطب المعاكس لشحنته، أي القطب ماذا؟ السالب. إذن هجرة بسرعة معينة نحو القطب السالب. الآن لاحظ معي النتيجة أيها الطالب، أن الحمض الأميني ألانين قد تحرك نحو القطب السالب، يعني تحرك نحو القطب السالب، بحيث كان في البداية في منتصف ورقة الترشيح، لكن بعد مدة زمنية أصبح الحمض الأميني بجانب القطب السالب. الآن سنمر إلى الحالة الثالثة، أين سلك الحمض الأميني ألانين سلوك حامضي في وسط قاعدي، فأصبح يحمل الشحنة السالبة بسبب تشرد مجموعة الحمض COOH، فيصبح الحمض الأميني حاملا لشحنة سالبة. لذلك سيقوم بالهجرة بسرعة معينة نحو القطب المعاكس لشحنته، أي نحو القطب ماذا؟ الموجب. إذن هجرة بسرعة معينة نحو القطب الموجب، وهذا ما سجلناه في النتيجة المحصل عليها بتقنية الهجرة الكهربائية في التمرين، حيث لاحظنا هجرة الحمض الأميني ألانين بسرعة معينة نحو القطب الموجب، وهذا انطلاقا من منتصف ورقة الترشيح.